اديها بك تاع الراب، عندك شحال؟ راح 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 حط لها. بسم الله. Bonjour mes chers clients, j'espère que vous allez bien. معكم toujours magasin Tentation اللي متواجد في العقيد ما بين restaurant Excellence وكيندر. نذكركم بالوقت اللي رانا نحلو فيه، رانا نحلو كاع la semaine من 9:30 حتى 10 تاع الليل، وبالجمعة رانا حالين من 3:30 حتى 10 تاع الليل. اليوم جيناكم des pyjamas تاع المشتى تاع demi-saison اللي راه فيهم بزاف les modèles. راه كاين هاد الموديل هذا manches longues، شوفوا ال détail اللي راه فيه هنايا لتحت، هذا وين ينحزم ال pull تاعه. ودوك نوريكم ثاني البونطالون. ها هو دا البونطالون تاعه، شوفوا كي جاي، يجي محكوم من تحت. كما قلت لكم راه فيه هاد ال détail اللي هنايا في ال pull تاعه، هنا وين يتزير، شوفوا كيما هكا. وهادو راه فيهم les tailles من ال S حتى ال XL في هاد les modèles كاع. شوفوا هاد les modèles تاعهم كاع شابين. كيما قلت لكم les tailles تاعهم راه فيهم من ال S حتى ال XL، كاع les tailles راهم disponibles فيهم، وال prix تاعهم راهم 129. ها هو هذا ال prix تاعهم راهم 129. هاد les modèles راه كاين ثاني deuxième modèle اللي راه فيه 4 couleurs. كيما قلت لكم هادو كاع راهم manches longues. نوريكم البونطالون تاع هذا الموديل. ها هو هذا البونطالون تاعه، شوفوا كي يجي من تحت، يجي عريض هذا. وهادو راه فيهم les tailles من ال XS حتى ل XL 3 XL. وهادو راهم 135 135. راه كاين ثاني هاد الموديل، هذا البونطالون تاعه يجي محكوم من تحت. وها هذا ال pull تاعه، هذا راه فيه les tailles من ال S حتى ال XL. هذا ثاني راه 135. راه كاين ثاني هاد les modèles تاع ديزني. هادو تاع ديزني كاع البونطالون تاعهم يجي محكوم من تحت. دوك نوريكم بونطالون تاعهم. ها هو البونطالون يجي محكوم من تحت. هادو راه فيهم les tailles من ال XS حتى ال XL، وال prix تاعهم راهم 135. هاد les modèles تاع ديزني. راهم 135 mille هادو. نروحو دروك les modèles واحد اخرين تانيك. هادو تاع ديزني تاع ستيتش. دوك نوريكم هذا البونطالون تاع ستيتش. ها هو شوفوا البونطالون تاعه يجي محكوم من تحت، هذا تاع ستيتش، ويجي فيه ثاني هنا في البونطالون هذا dessin جايب les poches، فيه ثاني هنا وين يزيروا البونطالون. دوك نوريكم كاع les couleurs تاعهم. هادو تاع ستيتش راه فيهم les tailles من ال S حتى ل 2 XL، كاع les tailles راهم disponibles في كاع les couleurs اللي راهم فيه. شوفوا كاع les couleurs تاعه شابين، وال prix تاعه راه 169 169. هادو راه كاين ثاني هذا الموديل هذا في ال uni. هذا ثاني البونطالون تاعه جاي محكوم. راه كاين ثاني هذا الموديل هذا في ال gris، هذا اللي راه يدير 135، وفيه les tailles هذا من ال S حتى ال XL. وراه كاين ثاني هذا الموديل اللي راه فيه deux couleurs في ال bleu ciel، وال deuxième couleur تاعه هذه في ال rose. هادو راهم 119 mille. Oui حبيبه رانا حطينا قش تاع الشتا. كاين ثاني هذا الموديل تاع ديزني. فيه ثاني هذا في ال gris تاع سنوبي. هادو راهم 135 و les tailles فيهم حتى 3 XL. راه كاين ثاني هذا الموديل هذا في ال rose. Oui, les promotions تاع les pyjamas satin مازالها كاينه. هادو هما les pyjamas تاع المشتى اللي راهم كاينين في ال deuxième étage، même كاين les modèles واحد اخرين تلقوهم في ال premier étage. في ال live الجاي ان شاء الله نوروهم لكم.